وهذا هو اللون الأخضر الجديد لأجهزة الآيفون 13 وكذلك ال 13 برو والبرو ماكس. بنتعرف عليه أكثر بهذا الفيديو أو نلقي نظرة أكثر على هذا اللون، وكذلك نشوف الإكسسوارات الجديدة ونقارن اللون الأخضر مع اللون الأزرق اللي كان اللون الجديد لأجهزة الآيفون 13 وكذلك ال 13 برو. خلونا نشوفها في هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله مسهلا وحياكم الله بفيديو جديد. معنا عبد الله الغفيص، واليوم بنتكلم عن اللون الأخضر الجديد في هواتف الآيفون. طبعا اللون اللي أعلنت عنه أبل في المؤتمر الأخير، والعام الماضي لو تذكرون أعلنت أيضا عن اللون البنفسجي. فكان عندنا اللون كذلك الإكسسوارات كانت بنفس اللون، لكن الجديد اللي صار هذه السنة أو هذه المرة ان اللون صار على كل السلسلة. فعندك ال 13 وال 13 ميني كذلك ال 13 برو وال 13 برو ماكس. طبعا هذا 13 برو ماكس وهذا الايفون ال 13. في فرق بسيط من ناحية اللون، لكن الشيء المهم انه من ناحية المواصفات هي نفس المواصفات اللي مثلا شفناها على الايفون 13 برو ماكس. الالوان اللي قبل سواء الازرق او حتى مثلا السماوي وغيرها من الالوان. واكيد بتحصل بالوصف رابط المراجعة. تكلمت عن تجربتي مع الايفون 13 برو وكذلك 13 برو ماكس وكذلك الايفون 13. طيب لو نجي نشوف من ناحية الصندوق، هو نفس يعني التصميم ما تغير ابد. مثلا لو نجي نشوف اللون السماوي مثلا للبرو واللون الأخضر هي نفس فكرة الصندوق، اللهم تغير عندك لون الجهاز. كذلك المحتويات هي نفسها، كيبل الشحن والكتيبات وكذلك الآيفون. طيب لما نلقي نظرة على اللون، فتشوف اللون الأخضر في الآيفون 13 و 13 ميني جايك يعني لون لماع، كذلك اللون غامق شوي يعني أخضر صاير غامق، بينما اللون اللي على الآيفون 13 برو صاير لون مطفي كأنه أفتح شوي. وخاصة إن اللون بيتغير على حسب زاوية الإضاءة الموجودة فيه، بيعطيك يعني درجة مختلفة. وبكل تأكيد اللون هذا يفرق عن الآيفون اللي شفناه في الآيفون 11 برو. يعني لما صورته على سناب شات وكذلك على تويتر كان كثير من الاستفسارات أو الردود إنه هل هو نفس اللون الزيتي أو الأخضر اللي شفناه على الآيفون 11 برو؟ لا أبدا، درجة اللون مختلفة. حتى الآيفون 11 برو كان باسم الميدنايت جرين، فكان أقرب للون الأسود إذا تذكر، أو يعني زيتي غامق. هنا درجة اللون أفتح، يعني اللون الأخضر واضح جدا في هذا اللون الجديد. مثل بقية هواتف الايفون 13 نسخ البرو تجيك بالاطار اللماع، بينما الايفون 13 و 13 ميني يجيك باللون المطفي او بالاطار المطفي. كذلك مثل ما هي عادة ابل اصدرت او اطلقت اللي هي الالوان الجديدة حقت السيليكون الكفر الرسمي برضو باللون الاخضر، وصراحة درجة اللون جميلة جدا. طبعا في عندك اللي هو 13 برو و 13 برو ماكس او 13 وكذلك 13 ميني، لكن برضو ترى تقدر انك مثلا تستخدم نفس الكفر على الالوان الثانيه. انا صراحه معجبني يعني اللون جدا. طبعا شفنا قبل مثلا اللون السماوي او كذلك اللون الازرق، لكن هذه يعني درجه اللون جايه فاتحه شوي او اخضر تقريبا فاتح. فبرضه هذه من ناحيه الاكسسوارات. احد الاستفسارات جتني انه نبغى مقارنه مع اللون الازرق واللون السماوي. فمثل ما تشوف بالنسبه للبرو هذا فرق اللونين ما بين السماوي وكذلك الأخضر الجديد. طبعا أكيد إنه فرق يعني كبير، لكن علشان تشوف خلينا نقول يعني فرق اللي هو درجة اللون أو جمال اللونين بين الجهازين. كذلك لما تشوف اللي هو الآيفون 13 باللون الأخضر وكذلك الآيفون 13 باللون الأزرق، طبعا تقريبا يعني نفس اللي هي درجة اللون من ناحية البرو وكذلك 13 العادي، لكن الفرق إنه هنا يجيك لماع وهنا تقريبا مطفي. وأما من ناحية الأسعار فهي نفس الأسعار، ما في يعني أي فرق بين هذه الألوان الجديدة أو الألوان السابقة، لكن ممكن أنك الآن مثلا ما تحصلها أو أنه يكون عليها طلب عالي فتخلص من الموزعين الرسميين أو حتى من متجر أبل، فممكن أنك تلقاها بسعرها غير الرسمي. لكن دائما أنصحك أنك تأخذها بالسعر الرسمي وتأخذها مثلا من الموزعين المعتمدين أو حتى من متجر أبل الرسمي. وبحط لك أكيد الرابط بوصف الفيديو اللي هو رابط متجر أبل حتى تطلع عليه وتعرف برضه السعر الرسمي لهذه الأجهزة. فهذا كان فيديونا لليوم حول الآيفون أو أجهزة الآيفون الجديد باللون الأخضر، وكل حاجة حولي صايرة باللون الأخضر، الكوب، التيشيرت، كذلك الخلفية، أيضا الباند الخاص بالساعة والسير الخاص بالساعة. فاكتبوا لي بالتعليقات واعطوني رأيكم بهذه الألوان الجديدة، وهل أنت ناوي أنك تاخذ أحد هذه الألوان أو أنك مثلا أخذت أصلا اللون الأزرق أو أحد الألوان الثانية ومبسوط معاها. فاكتب لي بالتعليقات، وكالعادة لا تنسى الاشتراك واللايك، وأشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.